صابلي خالي من الغلوتين ولا des sablés sans gluten، مقرمشين بنان، يبقاو مده اطول بفرينه نميديات الخالية من الغلوتين. حطيت 125 غرام مارغرين خالية من الغلوتين، 70 غرام سكر glace، ملعقة فانيلا وقرصه ملح. 125 grammes de margarine sans gluten، 70 grammes de sucre glace، une pincée de sel، une cuillère de vanille. J'ai bien mélangé، خلط جيدا الخليط تاعي حتى بيض واصبح écrémeux كيما راكم تشوفوا. ضفت عليه حبه بيض، un œuf، زدت خلطته مليح حتى دخل البيض مليح في الخليط تاعي. من بعد اضفت عليه 300 غرام farine sans gluten نيميديات mix moelleux مع قرصة خميرة كيميائية، une pincée de levure chimique. من بعد جمعت العجينة تاعي. صابلي ما نعجنوش، نجمعوه فقط، وخليتها ارتاحت. شفتوا عطاتني عجينه لينه. من بعد فرتها على le plan de travail تاعي كما شفتوا تعطي لي طوع. وانا استعملت les emporte-pièces هنايا كما راكم تشوفوا كبار، تقدروا ديروا صغار يعطيوكم كمية اكبر. وطيبتها على درجه 180 درجه، 180 degrés عفوا. وشوفوا النتيجه، انا نحبهم حموره يجوا بنان. هنا لصقتهم ب la confiture، رشيت عليهم سكر glace وزينتهم بالشوكولا. الى وصفه اخرى.